السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إني أريد أن أقدم أمامكم التعريف الوجيز بجامعتي التي أتعلم فيها حاليا. اسم هذه الجامعة الجامعة الرحمانية العربية الإسلامية. أولا بدأت هذه الجامعة كمدرسة صغيرة لتدريس العلوم الدينية والعربية في مسجد رباني بمدينة غودرة، ثم تطورت إلى ما هي عليه الآن، وهي أكبر جامعة إسلامية بولاية غجرات التي تقع على الشارع السريع المعدي إلى مدينة برديش وراجستان في نفس المدينة. وأسسها فضيلة الشيخ عبد الرحمن غنية رحمه الله تعالى رحمة واسعة سنة 82 و900 بعد 1000 من الميلاد لمكافحة البدع والخرافات ولنشر الدين وإرشاد المسلمين إلى القرآن والسنة. ووضع حجر الزاوية لها بيده المباركة الشيخ رضا أجميري رحمه الله تعالى رحمة كاملة. وهذه الجامعة تحمل في تيها برامج مختلفة متنوعة، ومن الدراسات الإسلامية مثلا قسم تحفيظ القرآن، وقسم التجويد، وقسم الدراسات الشرعية يعني العالمية والفاضلة، وقسم اللغة العربية وأدبية، وقسم الفتاوى. وكذلك يحتوي على الدراسات العصرية مثلا قسم المعهد للعلوم التكنولوجية يعني ITI، وقسم الحاسوب، وقسم اللغة الإنجليزية. وكذلك هذه الجامعة توفر جميع المرافق والتسهيلات للطلاب من السكن والغداء والعشاء والأدبيات والكتب الدراسية وما إلى ذلك الذي يحتاج إلى الطلاب في مشوار حياتهم. وفي جامعتنا تزم المكتبة الكبيرة، وفيها 17,000 كتاب باللغة العربية والإنجليزية والأردية والجزراتية. وأخيرا أدعو الله سبحانه وتعالى أن يتقبل إنجازها بحسن وأنبتها نباتا حسنا. وأكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.